لاله خيرها بناتك كي وصيتي. كيفاش منعتها؟ شكون نتوما؟ هاد خواتاتك غيتا. راك كتخربقوا. خرج عليا انتيا. مالنا على هاد الصدا هذا؟ دخلوا علي بيت ماما وضربوني ونتفوني يا خالي. خرجوا عليا من الدار ديالي. هاي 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 على قواسم، حتى انت كبر لك الشان ولات هادي دارك. قويسم كتعرفيني؟ هادو السي قاسم راه بنات الحاجة رحمه وسعيدة وبنات سيدك الحاج عثمان الله يرحمه. اولا نسيتي؟ سيروا ترحموا عليه في الخلاونين من الصداع ديالكم. غتعاود جبت بابا على فمك غادي ندمك، سمعتيها؟ كحل الخوينزه كبرتي، خرجناك مقمطه، دابا كتهزي صوتك على خالك. بزاف عليك تتكون خالها. ولسانك سليط بنت خيره. بالحق العيب ماشي فيك، العيب في اللي ولدك وخلاوك بلا ترابي. دابا غتخليني نشد ولا ما غتخليني؟ صافي ما غاديش صافي، ومني ما بغاش تصدع شي قالي من هنا. واش نتوما ماشي بنادم؟ واش ما عندكمش قلب؟ الا ما حشرتوش هاد السيدة اللي مجبدانا راه عوان الناس اللي كيتفرجوا فيكم. رامي عليكم العار وطالبه منكم السماحة، واللي يرد العار يخرج فيه، ولا سمح اللي كان حيله وسبابه فرقني انا وجارتي خيره. عزانا وعزاكم واحد، تكي لي داك الخير. رقيه اش كديري؟ اش كديري رقيه؟ بسم الله. رقيه لا لا رقيه.